لله رب العالمين. ختام موسم كان صعب جدا ومميز والحمد لله رب العالمين قدرنا ان احنا يعني ناخد البطولات وختمنا الموسم بشكل كويس والحمد لله رب العالمين. النهارده اخر مباراه في الموسم. انجازات كانت كويسه جدا بالنسبه لنا السنه دي. يعني حاجات يعني مش عايز يعني اتكلم عليها دلوقتي. اتكلمت طبعا، انا قلت كل حاجه، بس انا طبعا بقول لكم يعني حافظوا على اللعيبه وخلوا بالكم. يبقى جمهور النادي الاهلي هو رقم واحد، الدفاع الاول عن اللعيبه وعن الاداره بتعمل مجهود كبير جدا عشان توفر كل اللي انتوا عايزينه و... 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 وطول الوقت هو هدفهم هو اسعاد جماهير النادي الاهلي. فيعني لازم نبقى مع بعض ايد واحده في الفتره اللي جايه دي. عندنا تحديات كتيره جدا جدا في الفتره اللي جايه، محتاجين كلنا نبقى ايد واحده ونتكاتف عشان نقدر ان احنا ناخد احسن حاجه في الفتره اللي جايه. مش محتاجين حد يشتتنا، مش محتاجين حد يخرجنا بره تركيزنا. فان شاء الله ربنا يكرم الموسم الجاي. صعب جدا. انت نجم كبير والنادي الاهلي مؤسسه كبيره، ردك على ما يشاع حول يعني بقائك ورحيلك عن مصيرك في النادي الاهلي. لا، احنا النادي الاهلي ده بيتنا. اي مكان الواحد هيبقى موجود فيه هيأدي ب 100% من مجهوده. واي وقت النادي الاهلي يحتاجني في اي مكان، سواء كنت موجود سواء اي حد هيبقى موجود غيري، اول واحد هيساعده ويسنده ويبقى في ظهره وهديله كل الاخبار كل الملف بتاع الكوره. يعني اول واحد هيساعده، لان في الاخر كلنا زي ما انا استلمت من الكابتن سعيد، لو ما فيش نصيب ان انا اكمل وفي حد تاني هيكمل هو اول واحد هيساعده هو انا، وهديله كل الملفات عشان يقدر يشتغل بسرعه على طول ما ياخدش وقت. هناك جلسه جمعت ما بينك وبين الكابتن محمود خطيب؟ لسه ان شاء الله. لسه امتى يا كابتن ان شاء الله؟ يعني لسه هنشوف. طمنا طيب يا فلان. لا يعني هنشوف لسه الدنيا هتبقى ماشيه ازاي، واكيد هنقول لكم لو في اي حاجه. النادي الاهلي مؤسسه كبيره بتمشي بنظام، والنظام مؤسسي محترم. اي حدث هتلاقي النادي الاهلي هو اللي بيقول لكم، هو اللي بيقول لكم، وهو اللي بيقول كل التفاصيل. زي ما قلت المره المليون، النادي الاهلي ده فضله عليا وهيفضل طول عمره فضله عليا. سواء قاعد مش قاعد، هو النادي الاهلي بيتي. يعني انا بقالي 6 سنين في النادي، من الاكاديميه للقطاع للفريق الاول، بذلت كل اللي اقدر عليه. بس اخر رساله عايز اقولها، اشكر جمهور النادي الاهلي النهارده على الاستقبال وعلى اللي حصل النهارده. ده حاجه بالنسبه لي هو اهم حاجه. لو اي مكان النادي الاهلي هيبقى عاقب يعني انا طول عمري ما كانش فيه مشاكل بيني وبين جمهور النادي الاهلي، دايما كان بيبقى سند بالنسبه لي. انما اي حاجه هتبقى عائق بيني وبين جمهور النادي الاهلي انا هستنى عنها على طول.